السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بتسأل دايما عن أفضل طريقة في تعليم الأولاد أصوات الحروف sounds of letters. أو بطريقة تانية دايما بتجيلي شكوى ابني بينسى الأصوات، يا مس برددها معاه كتير ازاي تثبت في دماغه. طيب، انتوا هتشوفوا بنفسكوا دلوقتي الولاد بيعملوا ايه. افضل طريقة في تعليم الاولاد سواء اصوات الحروف او مثلا معاني الكلمات او اي حاجة هي ان انتي تعملها له باشارة. تمام. خلينا مثلا نركز كلامنا على sounds of letters اصوات الحروف. كل صوت من اصوات الحروف بنعمل له اشارة، علامة، اشارة بيعملها بايديه، اشارة بيعملها بايديه وهو بيقول الصوت، بحيث ان هو لو نسي الصوت هو بيفتكر حركة الايد فبيعملها فيقوم مطلع الصوت. اللي انا بقوله ده مش كلام، انتوا هتشوفوه قدامكم دلوقتي في الفيديو ده. هتشوفوا بنفسكم الولاد اول ما بحط اللتر قدامهم هما بيبقى المطلوب منهم، احنا في المرحله دي اللي في الفيديو دي، المرحله دي مرحله القرايه، ان هو بيقرا على طول، فمش مطلوب منه انه يقول اسم الحرف، مطلوب منه انه على طول يقول الصوت، ومطلوب منه ان يكون في سرعه في ده علشان عشان يقرا بقى، عشان يلزق الاصوات في بعض ويقراها. تمام. فهتلاقوهم اول ما بحط الصوت لو عارفوا بيقولوا على طول، لو مش عارفوا هتلاقوا انه في حركة بيعملها كده يقوم قايل معاها الصوت. الحركة دي هي اللي بتفكره، مجرد ما الولد بيعمل الحركة دي بيفتكر على طول كذا. فضروري ان احنا لازم نعلم الولاد الساوندز اوف ليترز اصوات الحروف باشارات، اشارات بايديا، يحرك ايده، مش بس يقول ببقه، لا ده بيحرك ايده وهو بيقول الصوت ده. يعني اعملوا الموضوع ده وهتدعولي بعد كده. يلا شوفوا بنفسكم الفيديو وشوفوا الولاد بتعمل ازاي. اخر واحده حرف الاي صوته ايه؟ حرف الاي صوته ايه؟ اه، ده حرف الاي بس ناقصه نقطه. ها، ايه؟ طب يبقى الاتنين مع بعض ايه؟ كي. كي. كملي. شاطره، فيري جود، سقفوا لها سقفه كبيره. يلا يا مالك. فيري جود، كلاب فور مالك. مالك، ده حرف الاي بس ناقصه نقطه. ايوه، فيري جود، سقفوا له سقفه كبيره. يلا يا ادم. شاطر. شاطر. انت كسرت ليه الاي؟ حرف الاي صوته ايه؟ ايه، يبقى اقول ايه؟ صح. ها تاني اقرا دول مع بعض. و ولا وي؟ انت بتقول وي، هي وي ولا و؟ كمان مره. كمان مره. كمل. قولها كمان مره. كمان مره. سقفوا له. سقفوا له. يلا يا ادم، عايز صوت عالي. ده حرف الواي بس ناقصه الشرطه اللي تحت، احنا متعلمينه ان في شرطه تحت. حرف الواي صوته ايه؟ لا، ازعل. حرف الواي اللي كانت زهقانه مامتها كانت بتطلب منها ايوه كده، كمان مره. علي صوتك. لو سمحت علي صوتك. برافو عليك، سقفوا له. يلا يا وعد. حرف الاي صوته ايه؟ اقري. كملي. ست. ست. برافو عليك، كلاب فور وعد. يلا يا وعد. حرف الاي صوته ايه؟ ايه، مش اي، ما اقولش مي، اقول ايه؟ م. كمان مره. كمان مره. كملي. كمان مره. كمان مره. سقفوا لها. يلا يا وعد. ب.
bun. bun. very good. سقفوا لها سقفة كبيرة.